مساء الخير ومساء النور ورمضان كريم علينا وعليكم بالحب والصحة والسلامة. اليوم أول يوم رمضان، تعرفون أنا عند أهلي في ميشيغان. اليوم قلنا خلينا نمسي وشو نقول، رمضان كريم علينا وعليكم بالحب والصحة والسلامة وشهر فضيل. ودائما نقول لكم أحلى شيء الرحمة والإنسانية بهذا الشهر الفضيل. مو بس تساعدون بطرود، لا، ارحموا ترحمون عند الله، لأن الرحمة والإنسانية قبل صيامك وقبل الحج، قبل عمرتك وقبل كل شيء، الرحمة والإنسانية وعدم الكلام عن الناس والغيبة والنميمة. ورمضان كريم على كل من يتابعني. هاي السنة أنا بأمريكا وليس في عمان، وإن شاء الله أيام قريبة ونرجع نكمل وياكم الشهر الفضيل. ورمضان كريم علينا وعليكم بالحب والصحة والسلامة. والجو اليوم ممطر في ميشيغان.